السلام عليكم اغلى متابعين ديالي، شكرا لكم على الدعم ديالكم، كنبغيكم بزاف بزاف وعزازين عليا والله يعطيكم الخير. البنات جيت نشارك معكم هاد السلالة ديال هاد الدجاج هذا، كيجيوني بزاف عليه ديال الكوموندات ديال البيض ديالو، وكيدوزو الناس هكا محدا المزرعة كيشوفوه كيبقاو يسولوني اشنو النوع ديالو الدجاج، شنو النوع ديالو. انا براسي ما عارفاش، خلق عندي وكبر عندي وسميتو ما عارفاهاش صراحة الله. عندي شي 11 منها، ودابا عندي فليليسات ديالو عاد باقيين طالعين صغيورين، والاكثريه ملي كنقرقو كيخرج لي غير هكا عتيتيقات، ما كيخرجش ديوكا صراحة الله. والحمد لله والشكر لله. وطلبوا معايا ربي كبر لي المشروع ديالي ونبيع البيض في المغرب وخارج المغرب، وتعرف قناتي، واللهم لك الحمد ولك الشكر، والله يسهل على جميع المسلمين يا سيدي يا ربي. والبنات الدراري عافاكم الله يرحمكم الوالدين، الا عرفتوا السلالة ديالو كتبوها لي في ال commentaire، راه بزاف ديال السؤالات كيجيوني عليه وانا ما عارفاش. ايوا الحمد لله والشكر لله، الله يسهل على جميع المسلمين ويسهل على جميع اللي داير شي مشروع الله يسخر له فيه. وهانتوما البنات، هانتوما راه جاتني ال commande ديال البيض ديالو، راني دابا شديت الفلوس وبعت البيض والحمد لله والشكر لله واللهم لك الحمد. هذه قدها شوية جابت هاد القرفيه الحمد لله. وانا ملي كنشوف من هادي بزاف يعني يكون عرام من هادي تبارك الله ما شاء الله، كنفرح وكنزيد كندعم راسي وكنصبر وكنطير وكنخدم وكنجاهد. ايوا الحمد لله اللهم لك الحمد البنات. واللي يخطي علينا الملك تبارك الله ما شاء الله، ملي كنشوفو عيني كيتشرقوا الحمد لله. ايوا الحمد لله البنات، الله يسهل عليكم كاملين ويسر لكم المشروع كاملين، وعافاكم الله يعطيكم الصحيحة والرزيق. الا عرفتوها هاد السلالة هادي كتبوها لي في ال commentaire اشنو سميتها. يلا البنات بسلامه عليكم، تهلاو فراسكم. كتشوفي يا حبيبه، انت اللي جبتيها، انت اللي جبتيها، الله يجيب لك الخير والرزق.